بلال c'est un homme بزاف عليك. اش غيكون هاد بلال؟ شيخه شيخه كيغني في الكباريات تاع المريولين والمريولات، ومني كيساليوها الشراب ويساليوها غبرة كيمشيو يديروا الممنوعات. شكون غيكون بلال؟ كيقرا لينا الدمياطي. بلال هو اللي صوب لينا الضوء. راه ما كاينش بلال عندنا الصنهاجي، ما كاينش الصنهاجي، عندنا الشيخات، ما كاينينش الشيخات، كاينه samedi soir كتغني، عندها واحد الصوت خطير كاع. الا كحالت كحالت ما بقاوش عندنا المغنيين، نجيبو دنيا مرات احساس. بلال بزاف عليك. ولا كان بلال راجل عندكم، راه تأمينة خاني حتى هي راه امرأة. سير اختي، سير سير اختي، سير سير اختي. بلابل قوم عند قوم صنهاجو. تم الغاء الحفلة ديال بلال الاخوان وجابوا بلاصتو صنهاجي. رسالتي للمسؤولين، اول حاجة بغيت نشكر المغاربة ونشكر الناس اللي في ديك المدينة اللي ما بغاوش الشاب بلال يجي من بعد ما استهزأ بالمغاربة واستهزأ بالوطنيه ديالهم واستهزأ بال passeport المغربي والجنسيه. مسؤولين، من الاحسن ليكم من يكونوا بحال هاد الاحتفالات ولا هذا، جيبوا على الشيخات، جيبوا الشيخات كيبلبلوا الدنيا ويشيط لكم الفلوس باش تبزنسوا بيهم، ويجيب شيط لكم فلوس باش تزفتوا الارض. اما تبقاو تجيبوا لنا شي واحد فلوس البني دي زعطوط وفي الاخر يشبع فيكم سبار. بحال داك النهار جايبين لنا واحد فلسطيني ما قدرش يهز الراية تاع المغرب، هذا كيتسمى الذل والضحك. والا كتبزنسوا في الفلوس اللي كتجيبوا بهم عباد الله من برا، حيت هي دوك فلوس مولى من طرف الدولة، يعني كديروا فيها الخواض، وباش ما تجيبوش المغاربة باش ما يعيقوش بكم، ما يعرفوش شحال عطاتكم، شحال عطيتوهم، شحال عطاو الاخرين، شحال شدوا الاخرين، فهمتوا؟ جيبوا الشيخات، جيبوا الشيخات كيبلبلوا الدنيا كيف ما قلت لكم، وشت لكم الصرف تاع الشفرة وتزفتوا. اما باش كل مرة المغاربة بقاو مقابلينكم حكا جيبوا هذا لا ما تجيبوش هذا، هادشي راه ولا ضحك ولات فليه. من غير ان كيكونوا دوك الاحتفالات كبار بحال موازين اللي كيكون مولين من عند les sponsors. les sponsors هما الشركات اللي كيبغيو يدار لهم الاشهار في هذاك الاحتفال بحال تاع موازين. هادوك حنا ماشي شغلنا، يجيبوا اللي بغاو حتى داك رزقهم. ولكن ملي كتكون رزق الدولة ورزق المغاربة ما تجيبش لينا خويا بلال، جيبوا لنا الشيخات.